بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد خليل حالي يحييكم ويلتقيكم ظهر هذا اليوم 27/7/2023 من ألمانيا. أتكلم به على أخطر أنواع الاحتلال، هو احتلال العقول. وأقول لكم استبشروا يا العراقيين، فقد قررت بريطانيا أخيرا تسليم حكم العراق لحزب الثغاء والشخير. حزب الثغاء والشخير إن شاء الله سبحانه وتعالى يجي يعمر لكم، يبني لكم ويغير الواقع السيء اللي عايشين به. واحدة من أخطر أنواع الاحتلال هو احتلال العقول. مع الأسف شعبنا أصبح حقل تجارب للناس، وكل مشكلة الغرقان يتعلق بقشة. شبابنا وشاباتنا، أنا قبل شهر شهرين ثلاثة واحدة من صديقاتي على متابعاتي تقول لي حزب الثغاء والشغير راح يقلب العالية واطيها، وحزب الثغاء والشغير راح يسوي كذا وكذا. قلت لها هذا مو كل شيء تسمعين تصدقينه. كانت تتعارك وياي، وانت دائما تحبط معنويات الناس وانت كذا. يا هذا خير ان شاء الله. البارحة اتصل بها والله متلاقيه ويا حزب الثغاء والشخير، لانه ما يجيبوا له متابعين ينطون اشتراك بحزب الثغاء والشخير 10 يورو. وزعلان زعيم حزب الثغاء والشخير، زعلان على بعض الناس وفضحهم بالعراق، لأنه طالب منهم مساعدة بأنه يتبرعون بفلوسهم وهم رافضين. قال لي لا أنت عايش بدبي، شلون ما تتبرع لحزب الثغاء والشخير؟ أسويك مدير مخابرات. هذا قال لي أبا ما أريد، هذه بالنسبة لي. فمشكلتنا هذه، هو تريد تنجح إعلاميا، حط دكتور قدام اسمك وسوي جلالك زين، فد قاط حلو، فد ربطة زينة، فد كذا، واحكي بالمثاقيل، وادعي أنه عندك علاقة باليهود، ابنهم وابن عمهم، عندك علاقة وياهم، واحكي كبار كبار. أنت اللي مؤسستك هي اللي دفنت آدم وأفلاطون ولقمان وورثت علمهم، فأنت زين. والناس من تتعامل وياك تعامل وياهم باحتقار وازدراء، لأنه العراقيين حسب منظارهم أنه ما إذا تحترمه يهينك، ويمكن لهم حق شوية، مع احترامي الشديد للطيبين من العراقيين، أهلي وخوالي وقرايبي وأصدقائي وتاج راسي. فهذه المشكلة. مشكلتنا احنا صرنا الذيب من يطب الغنم يطب بيها ويطلع، الغنم هي تلحقها. صرنا هيجي مجتمعنا، وبالأخص لولا أنصاف المتعلمين وقليلي الخبرة بالحياة، هذا شغلهم. والناس تعرف شلون تستغلكم وتعرف شلون تسوي. يقبلون تبرعات، بس تبرعات باسم وحدة أخرى مو باسمه. والتبرعات هو ينفقها وين ما يريد ينفقها بحجة أنه تبرعات للحزب. وينكم حزب؟ مؤسسة؟ وينكم مؤسسة؟ هذه الكلاوات علي متمشوها. وإذا لا سمح الله باكر قالوا تمويل إرهاب كذا كذا، والله أنا ما مستلم شيء، فلانة استلمت. هذا الغباء والمشي الأعمى ورا الناس والثقة العمياء بالناس توديكم مصايب. ديروا بالكم زين. أنا أحكي لكم الحكي هذا، أنبهكم. سواء قبل طلع لنا حزب الصخور اتصلوا بي قبل 6 أشهر سنة، دكتور احنا عندنا زيارة ونتنياهو ينتظرنا بالمطار وكذا كذا ونريدك ويانا. قلت لهم والله بالنسبة لي أنا ما لي علاقة. حزب الصقور وراح طلع لنا انه بحزب الثغاء والشخير يدعي بانه ابن عم الملكه. واذا ابن عم الملكه شو اسوي لك؟ الملكه انسان وانا انسان، الملك انسان وانا انسان. اذا اني ما مخالف القانون الملك ما يقدر يدوس على طرفي. شنو اللي يقدر يسوي لي واذا ابن عم الملكه ابن عم اسرائيل شو اسوي لك هذه تمشين على فلان وفلان، ما تمشين على احمد خليل الحيالي. فالمهم اوصيكم، انا هم راح اسوي هذا حزب الثغاء والشخير رقم 2، والاشتراك 100 يورو بالشهر، واتعامل وياكم بفوقيه. واوعدك كل واحد ابيع المناصب، رئيس مخابرات ابيعه، وزير الداخليه ابيعه، وزير النفط ابيعه، رئيس الوزراء ابيعه، وانا هنا اتحكم بيكم. وانا قاعد بتركيا وما عندي فلوس، ويا ريت لو تصير اشتراكاتكم بفلوس وكذا كذا حتى اقدر اعيش. رجال انا جيبي مزروف، الملكة ما تودي لي حقوقي الشرعية. مو أنا هم مهدي منتظر هسه موجود، أنا وكيل المهدي اللي طلع بلندن. إيش وقت تعقلون العراقيين مع احترامي لكم؟ الثغاء والشخير، حزب الثغاء والشخير.
دكتور، تدعي دكتور، أنا أدعي دكتور، شنو الإثبات على أنه أنا دكتور؟ شنو الأطروحة، اسم الأطروحة اللي قدمتها يا سنة؟ منو الدكتور المشرف عليك؟ منو لجنة المناقشة؟ شنو اللي تعرفه بهالفن هذا من العلم؟ الانترنت كل شيء، تحط الاسم وتحط الكذا وتقول له يا جامعة ويا سنة ويا كذا، ومنو كان المشرف على الأطروحة مالتك، وشنو مصادرك، وشنو الكذا، يطلع لك كل شيء. يطلع لك على الأقل الأوبستراكت مالتها، المختصر المفيد، المقدمة الكذا، زين. فلان دكتور، وين كنت تشتغل، كل شيء يطلع. فتدعي بسهولة أنه أنا دكتور وأنا بروفيسور وأنا الإنترنت كذبك. زين، هذا واحد. شيء ثاني، تدعي بأنه أمريكا وبريطانيا قررت بأنه سلم العراق لحزب الثغاء والشخير. أنا ما سمعت من حزب الثغاء والشخير ولا أعرف غير بس أنه ثغاء كثغاء الأنعام وشخير كشخير المطايا. هذا اللي سمعته أنا، هذا اللي أعرفه. زين، وأعرف أنه سرقة 150 يورو، 10 150 باون، 15 واحد متبرع ب10 باونات. وإذا تدعي أنه أنت قرايب الملكة وكذا كذا، انطيني اسمك الحقيقي لا المزور، لو تريد أنا أجيب لك إياه وأطلع منو أختك ومنو أمك ومنو جديتك، وأنت شو تشتغلوا بيا فندق لا والله بيا زاغور بيا دربونة ساكن باسطنبول. فهذه مو بعيدة ولا صعبة، يعني الدنيا صارت عالم صغير وأنت تدعي في الشيء كلش كبير. فعليك أنه تعرف من تكذب، تعرف ترى أكو ناس يطلعوا كذبتك. أنا ما عندي عدو، ما لي علاقة بفلان وفلان. أنا مشكلتي أنه يهمني أنه الشعب يتوعى. استغلون اللي جو من البرة، وأنا دائما أقول خلوا تكون حكومتنا العراقية القادمة من ناسنا اللي داخل العراق. احنا اللي برا وأنا أولهم. يعني ما أقول لكم كلهم حرامية، بس أقول لكم 70% حرامية وأنا همات والله العظيم. ثم والله أحكي لكم إياها صراحة، أبد ما أكذب عليكم. إذا ألقي واحد إذا أبوك وصير مقدس، والله العظيم أكبر حرامي أني. إذا أبوك وصير خط أحمر، والله العظيم أبوك. إذا ألقي مال سايب وأنتم تشجعوني عليه على أساس أني دكتور وبروفيسور وحزب الثغاء والشخير، والله هم أبوك. فصيروا وعاة. ليش وقت يعني والله هذا علاقته بإسرائيل وذاك علاقته باليهود وذاك علاقته بالموساد، واحد يتصل بيه هذا علاقته بالموساد لا كذا، يعني الموساد شيل من عندي داس لهم على طرف هاني، وإذا قتلوني يعني ماتوا بالعراق 4 مليون نفر يعني، وإذا أنا أروح شنو الحكي هذا الفارغ؟ منو هذا حتى يمشي الموساد بكيفه والكذا؟ يعني كل واحد يكذب عليكم تصدقونه؟ قبور تلف والله ما دام اكو قاع مقبرة النجف بعد بيها قاع. السلام عليكم.